شنو اللي صاير في قنصلية ليبيا في صفاقس؟ تساؤلات حول العقود اللي أمضاها عدد من العملاء التوانسة خلال انتدابهم للعمل بالقنصلية. تساؤلات تطرح بخصوص الأجور اللي موجودة في العقود الرسمية والأجور اللي ياخذوا فيها في ايديهم. نحكيو على أكثر من 3 مليارات من مرتباتهم الحقيقية اللي ما نعرفوش عليها وين مشات. نوفمبر 2024 عمل محليين توانسة في القنصلية العامة الليبية بصفاقس، سواء سائقين أو موظفين بقسم الحالة المدنية أو أعوان استعلامات أو عاملات نظافة وغيرهم. فيهم اللي تم انتدابه من 16 سنة وفيهم اللي تم انتدابه من 8 و10 سنين. توصل لهم مراسلات إنهاء عقود عمل بصفة مفاجئة. احنا يبعثونا بالدولار واحنا تحت ساس ناخذوا في 900,000. ظلم. واحد مرض بالتنسيون، مرض بالملمه واللي ثم، وياكلوا في الفلوس وما يهمهمش. عادي معناها يقول لك بنروح، عادي معناها ما عندك حتى امكانيه انك تناقشه. الحقائق الأربعة يفتح ملف عدد من العملاء في القنصلية العامة الليبية بصفاقس لنكتشف عدد من التجاوزات بخصوص العملاء هذا. تحصلنا على عدد من عقود العمل اللي أمضوها العملاء التوانسة خلال انتدابهم بالقنصلية. هذا عقد بين القنصلية الليبية بصفاقس والسائق اللي تم انتدابه منصور إبراهيم البحري، اتصحح في 1 مارس 2018. عقد بمدة سنة فيه بنود واضحة نلقاو فيه إنه منصور يتقاضى مبلغ 900 دينار كل شهر. كيف العاملة وردة علي الحريري، عاملة نظافة ممضي على عقد في 1 مارس 2018 تتقاضى بموجبه شهرية 1200 دينار. خلال تثبتنا في العقود الممضاة بين العملاء والقنصلية لاحظنا اختلاف واضح بين الصفحة الأولى للعقد وبين بقية الصفحات. كما تشوفوا نلاحظوا لهنا إنه حجم الخط المستعمل بين الصفحة الأولى والصفحة الثانية والثالثة مختلف، وحتى نوعية الخط مختلفين على بعضهم، ما يطرح تساؤلات بخصوص هل أن العقود هذه رسمية أم لا. الشيء هذا خلانا نتساءل هل الاختلاف الشكلي هذا ينجم يخبي وراه أشياء أخرى، وبالبحث توصلنا لمعطيات صادمة. خلال بحث تمكنا من الحصول على عقود أخرى لنفس الموظفين، 8 عقود تمكنا من الحصول عليها ممضيين زادة بخط يدهم. المرة هذه ما فما حتى اختلاف شكلي في كل صفحات 3، لكن الغريب إنه كل العقود اللي اطلعنا عليها تثبت إنه العملاء يخلصوا بالدولار. أي نعم، كل عامل يخلص شهريا 1000 دولار. لهنا في العقد الأول اللي تصحح في 2018 نلقاو العامل برتبة سائق منصور إبراهيم البحري يخلص 900 دينار كل شهر. العقد الآخر اللي تحصلنا عليه زادة نلقاو نفس العامل منصور إبراهيم البحري يخلص 1000 دولار شهريا وممضى زادة بخط يد. كيف نلقاو وردة علي الحريري ممضية بخط يدها في 2017 على عقد فيه 1200 دينار. العقد الآخر اللي تحصلنا عليه نلقاوها تخلص 1000 دولار. مالا شنية حكاية عقد العمل اللي مصحين عليه انهم يخلصوا بالدينار؟ ناس دخلت تخدم ب 82 دينار و300 دينار وعبر السنوات تحسنت شهريات ووصلوا يخلصوا 1,000,000 و1,500,000 في الوقت اللي الخارجية الليبية تخلص فيهم من أول ما تم انتدابهم لليوم ب1000 دولار. ما نعرفش كيفاش تصحوا الكونتراتوات. ايه هذا تحايل علينا، هما يبنيو في القصور، يبنيو في الفيلات الصغار، هما فكروش امهاتهم، واحنا صغارنا شنو؟ احنا ديارنا كلهم يعلم بهم ربي سبحانه وتعالى. 1,000
احنا طالبين حقنا، ما طالبين حتى شيء، احنا طالبين حق والحق معنا. نحن أمام زوز عقود مختلفين. وصلنا البحث لمعرفة هل أن العمل هذا يخلصوا بالدولار أم بالدينار. أناه منهم صحيح وأناه منهم اللي مدلس. وصلنا البحث وعرفنا أن العقود اللي مكتوب فيها أن العمل يخلصوا بالدينار ما هيش العقود الرسمية، وهذا فهمناه من خلال مراسلات بين القنصلية العامة الليبية بصفاقس والمصالح المالية لوزارة الخارجية الليبية. كلها تثبت أن العمل المحليين يخلصوا $1000 كل شهر. ضلفت هيك الكونتراتوات، فما 20 كونتراتو، تعرفش يعمل هو؟ فما 3 أوراق هما، ورقة 2 3، الثالثة فيها التصحيح ينحيها ويحطها في كونتراتو متاع ال $1200 ولا $1500. فهمت كيفاش تصير العملية هذه؟ عملية التحايل كيفاش تصير؟ هي الكونتراتو 3 أوراق، واصلا احنا برشا كونتراتوات ما احناش موقعينهم. راه على فكره احنا من 2019 ما وقعنا على حتى عقد عمل ما وقعنا فيه. الوثيقة هذه اللي تحصلنا عليها هي كشف بالموظفين المحليين بالقنصلية العامة الليبية بصفاقس، فيهم 15 عامل تونسي و5 عملاء ليبيين. اللي نلقاوه في الوثيقة هذه إنه وزارة الخارجية الليبية تحول للقنصلية مرتبات الموظفين في الدولار. كما زاد تحصلنا على وثيقة أخرى مهمة تأكد نفس المعطيات، وهي نموذج بيانات الموظفين بالقنصلية الليبية بصفاقس. أكد هي بدورها إنه الشهريات اللي تتصب للعملة التوانسة تتصب بالدولار مش بالدينار. طالبين منهم شيء، طالبين منهم يخلصونا كما يبعثونا من ليبيا، عندنا حتى علاقة بهم. أنا نخدم لك في خدمة تخلصني بالفلوس اللي تجي من ليبيا. تواصلنا مع العمل التوانسة في قنصلية ليبيا بصفاقس، أكدوا إنه طيلة مسيرة العمل متاعهم كانوا يتقاضوا في خلاصهم بطريقة غير رسمية. شهرياتهم ما تتصبش في حسابات بنكية وإنما تتعطالهم من يد لليد. وزيد على هذا فإنه تتعطالهم مرتبات ناقصة على أساس إنه الباقي يمشي للتغطية الاجتماعية، ليكتشفوا بعد سنين عمل إنه لا فلوس السيانة أساس تصبط ولا يتمتعوا بتغطية اجتماعية من أصله. اللي دخلت القنصلية 2009 واحنا نخلصوا تحت ساس، ما تماش لا حساب جاري ولا بنكة ولا حد شيء. تم شيء الناس الكل فهمت راس الشر يمدوا لك فلوسك فهمت تحت طاولة تصحح تمشي على روحك. 300,000 400 600. وكي خلصنا ما نخصوش لا عن طريق بنك لا عن طريق حتى شيء، يكلمنا بالتليفون يقول لك اطلع خذ شهريتك اللي كانت 300 دينار ومن بعد 400 دينار لين وصلنا في 2024 يعطي فيها 1500 دينار تونسي، وما ناخوش فيهم 1500. يزيد ينحي لي 140 يقول لي للضمان الاجتماعي ناخذ في 1360 دينار، 140 ياخذ فيهم الضمان هو قال الله اعلم. الكونتراتوات كان عجبك تقبض، كان ما عجبكش يقول لك الباب انت امشي على روحك، الباب عجبك تخدم بالسوم هذا، ما عجبكش امشي على روحك. بصفتنا عائلات وكلنا معناتها نصرفوا على صغارنا وعلى ديارنا، ما عندنا حتى حل، حتى طريقة الخلاص يوعد ويبطل. وعدنا باش يحلنا حساب جاري ومش يحط لنا في البنك نصبوا شهريتنا، بعد اخلف وبطل ويعطي فينا هكاكا ما غير لا حد شيء. على طاولة يشدوا طرف فلوس يقسموا على الخدامة. تكلموا معاملة سيئة، كان عجبك تخدم الباب قدامك اخرج. مراسلات مثلت صدمة ليهم، خاصة إنهم عداوا سنين وسنين في خدمة القنصلية الليبية سواء قبل أو أثناء أو بعد الثورة. هذيك هي الشهرية نتستعمل بها نصرفها بشوي بشوي، منها كرا وحانوت ومعيشة. أنا معناها الواحد هكا تاخذ كل شيء علي، ما لقيتش كيفاش. تو أنا اش نعمل؟ أنا نقول لي أختي اش نعمل؟ ما عندي شيء، كاين نجرب. أيمن معتوق، معطيات يلزمنا ندققوا فيها كثيرا وماذا بينا نحاولوا نفهموها. لو كان نشوفوا العقود اللي قاعدين نحكيوا عليها توا في علاقة بهذا التحقيق، عندنا المفاجئ زوز عقود نفس الشخص، شنو حكايتهم زوز عقود هذوما أيمن؟
هذوما زوز عقود نفس الشخص ممضيين من نفس الشخص. نلقاو لهنا مثلا وردة الحريري اللي هي ممضية على عقد لهنا ب$1000. كيف في العقد الثاني زاد نلقاوها ممضية على عقد في 1200 دينار. راهو نحكيو على نفس الفترة اللي هي عام 2018. اللي هو غير طبيعي غير معقول متطابق في كل البنود حمزة ما عدا في البند الثاني المتعلق الشهرية المتعلق بالراتب الشهري نتاع الموظفات. تقول قال كيفاش نجم صح على زوز. لهنا نحكيو على تقريبا كان نكونفرتيو $1000 توا بالوقت هذا نلقاو 3 ملايين و200. معناها ثم 2 ملايين اخرين وين مشاو. هي تخلص في 1200 دينار. هذا علاش خلينا نثبتوا شويه بين الكونتراتوات هذوما حمزه. ولاحظنا انه فما اختلاف حتى في نوعيه الكتابه. الكاركتير المكتوب به الصفحه الاولى اللي هي هذه ماهوش نفس الكاركتير كما قاعدين نشوف لهنا. مثلا مكتوب بالقراء غادي ماهوش بالقراء. الحجم الكتابه لهنا ماهيش نفس الحجم الكتابه اللي موجوده غاديك. ما فما تقريبا الاختلاف الابرز الواضح هو من ناحيه النقطه الثانيه المتعلقه بالراتب الشهري اللي باش تتقاضاه الموظف العامله هذه ورده الحريري. وشنو اللي يخلينا نقولوا اليوم أنه العقد الصحيح ما بينات هذوما الاثنين هو العقد المفروض يكون $1 وليس العقد اللي بالدينار؟ بكشي مصحة على العقد اللي بالدينار. لا هي مصحة على العقد اللي بالدينار لكن العقد الصحيح حمزة اللي أرسلته وزارة الخارجية هو العقد اللي موجودين فيه $1000 من خلال هذا بين المراسلات بين القنصلية ووزارة الخارجية الليبية. ما كنا من الحصول على الوثيقة هذه اللي تثبت أن وزارة الخارجية الليبية ترسل كل شهر للموظفين $1000 بما فيها موردة الحريري الموجود اسمها رقم 13 غاديك اللي هي يعني الأموال من ليبيا ترسل صحيحة حسب عقد اللي $1. الأموال من ليبيا ترسل صحيحة $1000 لكل موظف في كل شهر. تقريبا هذا الكشف اللي يبين. هذاك الكشف يبين انه كل موظف لهنا تقريبا الليسته نتاع العملاء الكل بفهم توانسه وليبيا حمزه لهنا ترسلهم وزاره الخارجيه $1000 شهريا. يعني لهنا ثبتنا انه وزاره الخارجيه اللي هي معناها قاعده ترسل في الاموال صحيحه بحسب العقود الموجوده الرسميه اللي هي ترسل في $1000. لكن كي توصل للقنصليه تتبدل الكونتراتوات خاصه الصفحه الاولى تتبدل ويولي فيها الراتب بالدينار وبقيه الفلوس ما نعرفوش عليها وين تمشي. وهذاك علاش يعتبروا الموظفين هذوما انهم ضحيه عمليه تحايل. فهات نشوفوا قديش هو حجم هذه المبالغ اللي قاعدين نحكيوا عليها. بالطريقة هذه مليارات اللي مفروض تكون من نصيب عملاء محليين أعمرها ما هي باش توصل لهم. مثلا الموظف حمدي لكحت دخل يخلص $300 عام 2012 في الوقت اللي الخارجية الليبية تبعت للقنصلية كل شهر مبلغ $1000. قيمة صرف $1 وقتها 1.5 بحسب العقد الممضي. فإنه كان ينجم يستفيد من 14 مليون و500 في العام. قعد من 2013 ل 2016 يخلص $400 وقت $1 وصل ل 2.4. يعني كان ينجم يستفيد من 62 مليون و600 في الأعوام هذوكم. من 2018 ل 2022 يخلص $900 يعني بارتفاع قيمة $1 وقتها. فإنه كان ينجم يستفيد في 5 سنين من 178 مليون. العامين الأخرانيين وقت $1 قيمته 3.4 يخلص في 1.5 مليون. كي نعملوا عملية حسابية ل 13 سنة خدمة فإنه حمدي كان ينجم يستفيد من 356 مليون من اللي تخليه يخدم عام 2012. لكن هو لا في علم ولا في دراه. خالد دخل يخدم عام 2009 مصحح على عقد عمل $300 واليوم في 2024 يخلص في 1.5 مليون. لو نحسبوا انه كل شهر كان يخلص في $1000 شهريا من اول ما بدا يخدم نلقاو انه بقية مستحقاته اللي ماخذهاش هي 400 مليون مع احتساب قيمة الصرف $1 كل عام. بحري خدم 15 سنة بعملية حسابية وباحتساب قيمة الصرف بقية مستحقاته طيلة مسيرة العمل متاعه توصل ل 387 مليون. طارق اخدم من 2016 ل 2024 بعملية حسابية بقية مستحقاته في المجمل توصل 209 مليون. سميرة خدمت 14 سنة في القنصلية بقية مستحقاتها من مرتباتها طيلة سنوات العمل متاعها
367 مليون. خيرة في 8 سنين عمل تنحالها من شهرياتها الكل 231 مليون. أنا نحب ناخذ حق صغاري تو، أنا نحب ناخذ حق صغاري اللي تحرموا منه واللي داري إلى يومنا هذا مازال سيمان. أنا نحب حقي، مانيش طالبة المستحيل. اللي سرقهم الكل وتحايل علينا الكل يرجعهم. عرض علينا ديجا مبلغ اللي عطيتونا نتاع شنو هذا؟ نتاع قداش من عام؟ نخلصوا $1500 وضربهم في التونسي قداش يطلعوا؟ أنا واحدة من الناس عندي 14 سنة نخدم. هذا 8 موظفين فقط اللي كحسبنا قيمة مستحقاتهم اللي ما تخذاتش نلقاو وصلت ل2 مليارات و600 مليون، بخلاف الناس اللي ما حسبنا لهمش. ما تم احتسابه منذ سنين أن العديد منهم يعني قد أصبح دائنا للقنصلية الليبية بمبالغ تفوق المئات الملايين، مئات الملايين. يعني نقول لك أقل واحد من حيث الأجر، بقية الأجر الجملة لديه 255 أو أكثر. ثم حتى من هو الآن دائن بمبلغ 400 مليون. هذوما 8 فقط. احتسبت المستحقات وبقايا الأجر 3 مليارات و49 ألف دينار. قال لك لا اخر ديسمبر مش تخرجوا الناس الكل، ما فماش مستحقات كان اللي يقول عليها انا. وانا دولتي تبعث لي وانا نحب نعطي اللي نحب. دولتي تبعث لي بالدولار وانت خدمت عندي نعطيك اللي نحب، نخلص باللي نحب عليه انا. نفس الطريقة تقريبا يتم استعمالها فيما يتعلق حتى بمكافأة نهاية الخدمة. الوثيقة اللي تحصلنا عليها تأكد أنه إدارة الشؤون الإدارية والمالية لوزارة الخارجية الليبية تصب للقنصلية الليبية بصفاقس مكافأة نهاية الخدمة للعملة في القنصلية $1000 كل واحد، في المجمل $19,000، يعني ما يعادل 60 مليون توزع. أما العملة يأكدوا أنه عمرهم لا خذاوها ولا راو منها دينار. كيفاش يصير هكا في علاقة بعقود عمل في وسط قنصلية؟ هل المصالح المالية لوزارة الخارجية على علم بالتجاوزات اللي صايرة في القنصلية الليبية بصفاقس؟ سؤال حبينا نطرحوه على جملة من المسؤولين. راسلنا وزارة الخارجية الليبية لكن ما لقينا حتى رد. قررنا نراسلوا السفارة الليبية بتونس، فماش ما نلقاو إجابة، لكن ما جانا حتى رد. وحتى القنصلية الليبية بصفاقس راسلناها لكن ما توصلنا لحتى إجابة. رسالتي الثانية تخص ملف الموظفين والأعوان التوانسة اللي يخدموا في السفارات والقنصليات. موضوع العمل المحليين في قنصلية صفاقس يفتح الحديث عن التعامل مع الموظفين التوانسة في القنصليات والسفارات الأجنبية، موضوع تفتح حتى في مجلس النواب في نوفمبر 2024. عندنا اليوم ملف تجاوزات وشبهات فساد وانتهاكات واستغلال لحقوقهم وتلاعب بعقودهم ومستحقاتهم. الفاتورات وهمية، الإمضاءات مزورة، العقود غير رسمية، أجور قاعدين يتلاعبوا بها. دونك الأجور اللي ياخذوا فيها فما ناس من 2012 تخلص في 300,000 وهما في الحقيقة لازمهم يخلصوا $1000. هذا ظلم، واللي خلاني نتحرك، اللي خلاني نحاول ندافع على حقهم على الأقل في التغطية الاجتماعية. الناس أعطوا عمرهم للخدمات هذه وللبعثات هذه، ثم ناس توفات والله يرحمهم ما خذوش حقوقهم. دونك احنا انا توجدت هوني باش نعرف بهالقضيه هذه، القضيه اللي بالحق فيها برشا ملفات خطيره وخطيره جدا تتم تحت رايه السياده الوطنيه والبعثات الدبلوماسيه. وين مشاو المليارات اللي مقيدين باسم عملة توانسة عمرهم لا راوها؟ علاش موضوع اختير يطرح عدة نقاط استفهام؟ كيفاش ينجم يصير اللي صار لمدة سنوات؟ وكيفاش باش يكون تفاعل السلطات الليبية مع كمية التجاوزات هذه في حق عملة توانسة وحتى ليبية داخل قنصلية من قنصلياتها؟